ماشي اخر فقره معانا، يقطع النت نتيت، لان فعلا لازم النت يتقطع عن جماهير كره القدم عامه، او عامه السوشيال ميديا دي فتحت علينا باب مقرف بقى. الواحد اي واحد يقدر ان هو يكتب رايه في اي حاجه، وان هو يلاقي الاغبياء اللي زيه فيبداوا ان هم يعملوا كالت وحملات او لجان، وان هم يطلقوا ارائهم المتخلفه المقززه المقرفه الجهله على جميع العالم، وعندهم من الغرور لدرجه ان هم يهاجموك ان انت اللي غبي وان هم اللي اذكى ناس في العالم. يعني انت جيت لي انت قريت الكومنت بتاع الواد اللي كتب الصبح ولا؟ لا ما قريتش اي حاجه. واحد كتب كومنت حط مثلا حاجه لا تقل عن 7 غباءات في طيس بعض، يعني هو قال 7 حاجات. ده خطيب ولا لا واحد كاتب لنا احنا كومنت. كاتب لنا احنا الفيديو بتاع باير بجد والله؟ لا ما شفتش. ده عمل كومبو غباء، اللي هو في الاول بيقول لي اقل مشجع برشلوني، فقلت له مشجع مدريد على فكره. قول لي. قال لي واحد برشلوني بينه، قلت له مشجع مدريد. جميل. ايه ده ايه كل اللي هو كاتبه ده؟ قول اقرا. مع اي حد غير بافاري هيقول نفس كلامك يا حبيبي. ده يعني صاحبني كده يا حبيب قلبي، فاهم؟ صاحبني فشخ، لان الارقام مرعبه، وانت بصيت انهم خدوا منشطات ومبصيتش انهم اشتغلوا على البدني في فترة كورونا مع فليك. بس بقى هنبدأ من اول هنا، يعني كفر باين بقى. لكن بعد كده جه ناجلزمان ما كانش مهتم بالبدني. واو يا جماعه نخش التمرين، يا جماعه اقعدوا العبوا في ودانكم لحد لما مش مهتم. هو البدني بالنسبه له الجيم. تمام. دي الاحلى بقى. خلاص لحد لما جه ناجلزمان ما كانش مهتم بالبدني. ده لانه ما كانش بيلعب ضغط عالي. لا ما تهزرش. لا بجد والله. وحاليا تخل نفس الفكر. فانت دلوقتي ناجلزمان ما بيلعبش ضغط عالي، بعدين انت ما عدتش جنب، يعني مش مشترك في نادي، ما شفتش ملعب كوره، وما شفتش الناس، ما سمعتش عن الكليشيه اللي اسمه بنطول برازيلي. طب هنطول برازيلي ليه؟ وبعدين يعني ايه مدرب مش مهتم بالبدني؟ امال احنا بنلعب احنا بنلعب جولف. لا معلش مش هندي الكومنت ده اكتر من كده. ما هو مش انا الفكره ان انت جمعت لي وبتاع يا حبيب قلبي، فاهم؟ اللي هو لا يا مايك دروبك يا اسيا يا متلوت، فاهم يا جماعه؟ يعني تمام، يعني هو هيفتكر مثلا ان انا ما رضيتش عليه عشان ثبتني، عشان لا عشان انا مخي قاعد يتنجل كده جوه نفسه. يعني يستحضرني الفيديو اللي انا كنا بنعمل بيه التست درايف، عشان لازم نسمعه له يعني. لا هيراح مني للاسف الفيديو اللي انا بتاع العيب فوزي كويس. بعض الاراء وضيعه لا تستحق. طب انا هبدا قول انت. انا خلصت. انت خلصت؟ ايه ده؟ هي دي الرانت بتاعتك؟ انا اصلا ما كنتش محضرها، بس انت وصفك للامور كانك انا افتكرتك شفت الكومنت. لا والله انك عندك اكسس عليه زي لا يا حبيب قلبي. لا انت انا رانتي النهارده على جمهور برشلونه. ماشي. علشان بيدري اتصاب الماتش اللي فات. اوكي تمام. وبعدين لقينا قطيع او فصيل من جمهور برشلونه طلع بيقول لك لا بيدري خلاص، بيدري لازم نبيعه، بيدري لا يعتمد عليه، بيدري اصاباته كترت قوي، بيدري ما بقالوش اي لازمه، اصل تشافي مش مهتم بالبدني. لا يا جماعه، بيدري ده خلاص مستقبله في برشلونه انتهى وملوش اي مستقبل في برشلونه، ولازم نبدا ان احنا نسمع اوفرز لبيدري ونبدا نبيعه. بيعوا واشتروا فيليكس. استنى يا عم، اشتروا مين؟ اشتروا فيليكس يا عم ثانيه واحده يا جماعه. هل انتوا ناكرين للدرجه دي؟ بيدري اللي كان نيكست ميسي، نسينا الحته دي خالص. نسينا. بلاش نتكلم على ميسي الاعظم في التاريخ. نسينا ان في اول 3 مواسم لميسي اتصاب 7 مرات. نسينا الحته دي. نسينا ان الصحف الاسبانيه في لحظه من اللحظات كانت بتقول ان ميسي مش هيكمل علشان اصاباته. نسينا. ولا خلاص جمهور الكوره دلوقتي بقى لما ما يكسبش او لما كل حاجه ما تمشيش زي ما هو عايز، او يحصل اي دروبات او يحصل اي هفوات او يحصل اي حاجات وحشه، صياح؟ لا لازم نصيح.
لعيب بيتصاب كتير لازم نصيح. طب ما هو بيتصاب كتير ليه يا جدعان؟ عشان الراجل ما بخلش على النادي ولا على منتخبه بنقطة عرق واحدة بس. واد لعب 76 ماتش في موسم. انتوا فاهمين يعني ايه 76 ماتش في موسم؟ مش منطقي يا جماعة. الناس بقت مدللة بشكل مش طبيعي. وبعدين كانت باينة وهو نفس الجمهور مثلا لما لعب 76 ماتش العالم كله قال لهم يا جماعة انتوا بتحرقوا اللعيب ومحدش يتحمل مسؤولية ده غير انتوا. جميل. اما هم ردوا عليك ايه؟ بس يا ده انت مش فاهم حاجة، لعيب صغير ولسه وما اعرفش ايه والجو ده يا ابني. تمام. مش انت نفس الشخص اللي كنت شايف ان ده عادي وان يا مرجله واللي هي ذا سبيسيمن وكانت مش نفس الشخص ده يا جماعه. بتنزل له نفس المقارنات بلعيبه الفرق المنافسه ويقول لك انت لعيبك لاعب ما اعرفش كام ماتش واحنا لعبنا لاعب كام ماتش، مازنجر وسوبرمان. تمام. هل انت دلوقتي بعد ما مسكت مازنجر وسوبرمان ده هلكت اللي جابه امه لدرجه ان هو مفاصله ما بقتش بتتحرك جاي تلومه هو؟ يعني فاهم؟ يعني انا ده بربطها الفقره دي عامه برضو لازم نربطها بفكره ان جمهور الكوره هو اقل حد واحد مش فاهم في كوره. وللاسف مش فاهم الكوره. رؤساء نوادي كتير ومدربين اكتر بيهتموا براء الجمهور واقدر اقول ان تشافي واحد منهم لان تشافي كتير اسبانيا كلها كده بره عن بيريز. معلش لا بيريز اصلا بيتحرك يعني بيتحرش بالجماهير بس انت عندك اصلا بص البوليتكس اللي في الدوري الاسباني والله العظيم هو كل حاجه في الدوري الاسباني ده بقى مش انت كنت بتقارن الدوري الانجليزي بالدوري المصري ككوره كدراما وبوليتكس؟ الدوري الاسباني هو الدوري المصري. مين يعني ايه مين؟ يعني غير برشلونه. بس برشلونه ده جيل مش طول عمرهم بس رئيس الدوري نفسه لا ده عبيط ده عشان عايز يبيعه باي طريقه. التحكيم والهبل اللي بيحصل في التحكيم والدراما اللي بنشوفها كل اسبوع ماشي دول القائمين على الدوري قصدك؟ ماشي. بس النوادي لا انا مش بتكلم عن النوادي انا بتكلم على الدوري بشكل عام. قلت لك الدوري الانجليزي ككوره زيه زي الدوري المصري كوره. فمش هقول لك الدوري الاسباني هي مش بتكلم ككوره. انا بتكلم كدراما وبوليتكس وحوارات وسسبنس وحاجات بره الملعب. فاهم قصدي؟ هي بس موضوع بيدري ده بجد يعني جمهور الكوره بقى بشكل عام عامه. ودي بشوفها مش في جمهور برشلونه بس في جمهور اي فريق تاني عامه. منهم جمهور مانشستر يونايتد برضه عادي جدا اللي هو تنهج يعمل ران 3 ماتشات عمال بيكسب والفريق بيلعب كويس جدا. واو تنهج مدرب استثنائي. مدرب هايل. شخص انجليزي على ارائه لانه هو شخص متخلف عقليا. معلش لازم نحاسبهم هم بني ادمين برضه تبقاش ايوه بني ادمين متخلفين. لا انت كده يعني عنصري. ستيف نيكول مين ستيف نيكول ده يا ابني؟ ده مشهور فشخ. واحد كان بيلعب في ليفربول لما تشوف وشه هتعرف. واحد من محللين الكوره القدام قوي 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 من زمان. ما انت ما ينفعش انت ESPN ما ينفعش تهتم بواحد اسمه ستيف نيكول مثلا زي ما تقول لي جرام سونس. يا عم اسمه ايه اللي كان بيكره بوجبا بتاعك؟ ما هو ده اللي لسه بقول لك عليه جرام سونس ده. ما ينفعش تاخد كلامه جد. هم دول رضا عبعال وكده. هو ما تاخدش برايهم بس هم دول اغنى باندتس. هل انت بتاخد راي كلام رضا عبد العال جد؟ ولا اي حد. طب بالظبط. طيب خلاص يبقى ولا ابو تريكه على فكره. بس انا بموت فيه وبتفرج عليه فور كوميك ريليف. ساعات بتحصل. يعني اقول لك حاجه اللي عف نفسه عن كل ده مين؟ اونري. هتقول لي ليه؟ لان اونري ما بيخشش نفسه في بريدكشنز. اونري بيقعد يحلل لك تكنيكاليتيز. يعني زي جون امبابي اللي فات قال لك سبق الكوره عشان تبقى هنا فلما يمرجح رجله يبقى عنده اكسس على البعيده والقريبه والكلام ده. الكلام اللي انت داخل بيتك تقوله. لكن انت قاعد على الكرسي اللي جنبه جيمي كارجر اللي في موسم لما ريال خد البطوله قعد لحد لما الحكم صفر في اخر ماتش يقول لك يا ما تيجي تاخد بطوله. انت بهيمه لا يحتسب بكلامك. وميكا ريتشاردز ده اللي جايبينه فور كوميك ريليف. وراجل بقى جاي انا عارف ان انا مهرج. أيوة وعارف ان انا هعمل فقرات تهريج وعارف ان انا هاجي اشتغل جيمي كارجر انه ما بيعرفش يدافع واجيب له زولا هو بينيمه ويقعده واجيب له انا وانا بحط فيه هيد والجو ده وجميل والراجل محبوبه فاهم. لكن ستيف نيكول ورضا عبعال وهذه الناس هذه الفئه اللي على راس الفوتشين ده هو جيمي كارجر وجاري نيفل. ناس لا تفقه شيء في كرة القدم وبتعاملنا بطرف منخرها على ان هي بتفهم. ودي حاجة بقى في كل العالم. وده اللي يخلي ان الجمهور يقول لك طب ما ستيف اسمه ايه كارجر قال كده وما اعرفش مين قال كده. او عندنا ده في مصر اصلا الناس ما بتقولش رضا عبعال لان هم عارفين اللي فيها يعني. بس ممكن تقوم يعني اقول لك حاجه. الاثنين اللي هو المحايد سيف زاهر كان بيجيبهم. اللي واحد زملكاوي واحد اهلاوي. لا جماهير الدرديري ومش عارف مين. جماهير الاهلي كانت بتجيب الراجل اللي هو شبه احمد بدير ده
يقولوا لك ياخدوا كلامك على انه كلام بجد ومنطقي وكلام كده. لا لا ما ممكن الناس بص بتعمل الناس اللي بتفهم محدش بياخد كلام رضا عبعال بس الناس تاخد كلام الناس دي. عايز بس افرقها عشان مش عايز نبان ان احنا برضو مناخيرنا عاليه وان احنا متعاليين. لا يا عم انا والناس عاليه ومتعالي. يا عم استنى بس ما تحورش بس عشان نوضح بس في فرق. ولما نيجي نقول جمهور الكوره ما بيفهمش في الكوره والناس ممكن تقول ان احنا منافقين او ان احنا مغرورين ان احنا جمهور كوره في الاول وفي الاخر برضه. تمام انت مدرب بقى دي حاجه. ايوه انا في ناس بتفهم احسن مني بكتير جدا. أيوة وما بتمرنش أيوة. عادي بس يعني. اتليست انت مش ما بتفهمش في الكوره. الفكره في حاجه الناس اللي بتشجع كوره ما بتفهمش في الكوره. الناس اللي بتتابع كوره اللي بتتفرج على كوره دي الناس اللي ممكن ايوه. ما هو اللي بيشجع كوره ده يا وزه هو اللي بيكون بيشجع علشان يحفل علشان بيكسب علشان الحاجات اللي هي العبيطه السطحيه دي اللي هي اللي بنشوفها عامه في جمهور الاهلي والزمالك. ده دول بيشجعوا كوره. ده ما بيتفرجش على كوره. ده بيتفرج زي ما انت قلت ده بيتفرج على الماتش. ده بيتفرج على ايوه ده بيتفرج على الماتش ليه؟ علشان يشوف رمضان صبحي لما وقف على الكوره عشان يروح بقى ايه يطلع الفيديو ده يفشخ الجماهير الزملكاويه بيها. يشوف شيكابالا او مش عارف امام عاشور وهو بيضرب وليد سليمان علشان جمهور الزمالك يمسكه ويروح يبدن بيه على جمهور الاهلي. دي الناس اللي بتشجع كوره مش بتتفرج على كوره. ما هو ده بقى انا بحس الناس دي بتستغبى نفسها لسبب ان انت قاعد 90 دقيقه بتتفرج بتطلع كل شيء من مضمونه في لقطه بتاع. يعني انا اقول لك الاغلبيه العامه على فكره اللي ما دي مثلا بتبقى بالنسبه لي بتاع الجون. اي جون في الدنيا ما بيخشش من مرحله واحده غير لو كره ثابته خلاص. فدلوقتي تلاقي ان في حاجات عماله تحصل في الملعب من اول ان الجون لعب ضربه المرمى قصيره اللي بتاع بعدين واحد جري على الخط مثلا رفع من اليمين وواحد طلع هيد جابها من الشمال. فالراجل يقول لك ايه غلطه الباك رايت. ليه؟ عشان مدافع طلع عليه. طب هو اللي حصل من ورا ده ايه؟ يعني انت ما شفتوش؟ لا شفته بس كانت دماغك متخدره. ما هو ده البروجرامينج اللي بيحصل. هي دي الحته اللي بقول لك الفانتسي بلحس الدماغ الناس فيها. ان انت تلاقي مثلا ارسنال مثلا اوديجارد فاشخ نص الملعب وعمال يعمل كده وبتاع امدي الكره لساكا. ساكا لعبها بالعرض خبطت في المدافع ودخلت في الجون. يا ساكسوكا. طب بالنسبه للتاني اللي طلعان عين امه اللي نايم لك نص الملعب كله وادى الكره لواحد عرضها غلط فدخلت جون. انت بتلغي مخك عن قصد او اتبرمجت ان انت تلغي مخك عن قصد. احنا كبشر للاسف تطورنا ان احنا وصلنا للحته دي عامه مش جمهور الكوره بس بشكل عام. شايفينها في كل حته شايفينها في كل مجالات الدنيا شايفينها في كل حاجه. شايفينها في السياسه شايفينها في المجتمع شايفينها في الكوره. شوف فيلم اسمه ايديوكراسي. هو ناس اتنين كان القصه يعني البلوت ان اكتر 2 ميديوكر في امريكا في هذه اللحظه كانت واحده بائعه هوا وواحد مدرس ماث تقريبا. فرزوهم في معمل وقالوا ان هم كمان 100 سنه هيطلعوهم والجو ده. والبروجكت ده اتدمر وبتاع. فالمهم ان هم وقعوا فعلا كانوا قاعدوا في الفريزر اللي هم فيه ده والاتنين فاقوا بعد 100 سنه. فبقوا اذكى 2 على وجه الارض بعد 100 سنه. اوكي ليه هو الراجل كان اذكى واحد على وجه الارض؟ لان هو الكروبس ماتت وكل حاجه وهو قال لهم ان الزرع بيتسقي بميه. فقالوا عليه كافر الزرع بيتسقي بجاتوريد. فاهم؟ ده فيلم ساخر جدا يعني. فلما هو في لحظه اللي هو دي لقطه البلوت بقى بتاع الفيلم هو بيسقي البتاع بميه ولقوا ان في زرعه بتكبر. فالعالم كله قال ده اذكى انسان في التاريخ وامانه بيه والجو ده. وبقات الهوا ان هي مثلا بتعرف تحسب 1+1 = 2. بتعرف تقول حاجات عبقريه جدا بتعرف تشتغل الناس وكده. فبقى ده رئيس الجمهوريه ودي او رئيس العالم ودي مراته. فالعالم رايح في السكه دي ان انت دلوقتي احنا بنسقي الزرع بجاتوريد. هذا ما قال به اباءتنا. فاهم؟ فهي احنا متجهين في كده ان انت ومع ان تشغيل المخ سهل والله العظيم اقسم بالله والله العظيم كرة القدم من رياضة سهلة الفهم. انا ممكن اقول لك حاجة فعلا هي كرة القدم مقارنة برياضة تانية مثلا امريكان فوتبول دي صعبة فشخ. امريكان فوتبول اصعب رياضة يا جماعة في 70 مليون لعيب. بيسبول مثلا ممكن اقول لك حاجة. انت عارف تسمع عن البلاي بوك؟ عارف ان هي رياضة مدربين جدا. عارف البلاي بوك ده قد ايه؟ 1000 صفحة. 1000 صفحة. ده لازم يعني المدرب يكون حافظه. لازم كابتن الكورتر باك يكون حافظه في مراحل لعب وبتوقف هبل. لا هبل يعني. لما انا كنت عشان بشتغل على شو بتاع امريكان فوتبول فكنت والراجل انا قلت لك على موسى ان هو عبقري.
كنت اقعد اسمع وهو بيحلل بقى الماتش، وبعدين اروح انا اتفرج على ماتش تاني واحلله على بمعلوماتي البسيطه يعني برضو على البرنامج بتاعي. وانا ياخد بالي اللي هو احنا الكوره كلها بنهري في نفس الحاجات، هي نفس الافكار وافكار قليله، افكار مش كتيره اصلا. وقد ايه انت تبان ان انت يعني اقول لك حاجه، معلش احنا مطولين في الفقره دي. البوكس ميدفيلد مثلا اللي واهم الناس ده، البوكس ميدفيلد ده انشيلوتي كان بيعمله في اي سي ميلان بتاعه. احنا قلنا الحوار ده، اقول لك ما تزعلش بتاعت سيدورف زمان. بس كان بيعملوا بايه؟ بيقوم منزل كاكا من فوق للناس. يبقى عندك بوكس ميدفيلد في سيدورف وكاكا وجاتوزو وبيرلو، او قبله امبروزيني وما اعرفش مين ومين. في ناس كانت بتعمله ايه؟ تشيلسي دخل ارين روبن جوه اللعب، طلع فريرا بقى بوكس ميدفيلد. زمان كنا بنقول عليه ايه؟ اوفرلاب، اللي هو كان بيبان. دلوقتي يعني لما ستونز اتحرك الحركتين دول بقت اوف احنار. لما زينشينكو دخل من هنا لهنا بقت اوف احنار. طب بقى اساسا فيليب لام كان عاملها في كاس العالم مش فاكر 2002 ولا ايه، اللي هو لما جاب جون في كوستاريكا الشوطه اللي كان بيلعب فوت باك ليفت، يعني كان بيلعب في نص الملعب. انتوا بس الحق بيبقى قدام عينيكوا وانتوا مش عايزين تشوفوه لحد لما يقول لك شفتوا ما اعرفش عمل ايه، فبقت يو كانت انسي ات. بس هي بجد قدام عينينا يا جماعه. انت في حته ان تقول لك يعني مثلا لحد اللحظه دي ناس بتقول لك بلعب ب3 ديفندر في نص الملعب او 3-5-2 خطه دفاعيه او بتاع. ممكن تتفرج يعني، ممكن تقول لي لما 3-5-2 خطه دفاعيه وانتر بتهاجم بالباك رايت والباك ليفت وباستوني وبافار وباريلا وشانوغلو واسمه ايه وميكيتاريان، خطه دفاعيه مين يا ابو دفاعيه؟ بالظبط. يعني بكل بساطه زي ما انت قلتها، اللي بيتفرج على الماتش يطفي قلبه ويشغل عقله ويفتح لايف سكور، لان هو ما هو مشغل عقله مشغل دماغه بيفكر، مخه بيبقى متبرمج. انا شفت يعني انت مثلا لو شفت وكتير على فكره لايف سكور بتكتب التشكيله غلط. يعني احنا في ريال مدريد ساعات بنلعب فلات ساعات بنلعب دايموند على حسب الماتش. يجي يقول لك كده، يقول لك ما هو فيني مش نافع مهاجم. فيني ما لعبش لحظه مهاجم. فيني ماسك الخط واتك يدعك، فاهم؟ ما لعبش لحظه مهاجم، بس بيضم لجوه عشان المساحه دي فاضيه. اللي هو عمله ايه؟ ان انشيلوتي فرغها له. فزي الجون اللي فات هو جري من الشمال، المساحه دي فارغه فجري فيها، محدش قطع عليه الطريق، الدنيا بصها له كده. هو مش مهاجم يا جماعه. فاتفرجوا بعينيكوا. كوكو بقى من الارقام ومن الفانتسي، فكوكو من التحفيل ومن وبتاع فكوكو من التحفيل. وعادي ان انا يبقى عندي راي ضد ناديك عادي. ممكن اقول حاجه، بس عندي راي ضد ناديه اصلا. عايز تحفل حفل عشان تعرف انك بتحفل، مش حفل عشان انت مقتنع بالتحفيل. عادي احنا بنسف على ناس صحابنا، بنحفل على ناس صحابنا في الكوره، بس من باب النكش، من باب الهزار، مش من باب ان انا مقتنع فعلا بالموضوع ده. بس بحب انكش الناس. انكش براحتك، ما بقولكش خليك روبوت بتتفرج على كوره وعمال تحسب كل حاجه تبقاش جوارديولا. عادي بس عادي يعني في حته في النص، مش لازم ولا تبقى كده ولا تبقى كده. فدوروا على الحته في النص، وبالله عليكم خفوا علينا بالاراء دي. الاراء دي